محاصرة الطياز، حسون احتلال بغداد وشيطان النجف قدومه يصيحوا له ابن بلات الاذن مايكين. هذا الثالث، هذا الرابع، هذا الخامس، خطية هنا خرط. هذا السادس، هذا بعد قلبها السابع، هذا الثامن، هاي خرط تشوفوها، هاي 8. وهاي هنا طبعا علقوا الجروب. خلينا نجي من البداية. وهاي جيناكم، هاي اذني، هاي مستمرين هنا خطية طفرة، طبعا هو واحد ورا واحد. وهاي ابو الجودة تالي كيوت، خطية فطستهم. هاي حساباتهم، هذا واحد، هذا الثاني، والباقين طفروا. كلف الصعايب ما شو اسمه، خطية وعلي فطسوا وعلى انقهر عليهم. يلا double ciao ابن الحلة كان هنا، إذا سمع جاي بطار الحلة أمه اني تشاو علي.